دابا نستقبلوا معنا السي يونس العمارتي المدير العام لشركة بولاغي. مرحبا. بولوغي ماروك. مرحبا والف مرحبا. ماشي هذه اول مره غادي نستضيفوك معنا سي يونس في الاستوديو، وكنسعدوا كثير اننا ناخذوا كثير من التجربه ديالك اللي خديتيها في هذا المجال وفي مجالات اخرى متقاربه دائما في المجال اللي احنا فيه. سي يونس العمارتي، سعيد نستقبلك معايا ومع فاطمه الزهراء والجمهور ديال برنامج مقاول. شكرا، مرحبا بمستمعي راديو ام اف ام. شكرا سي هشام، اخت فاطمه الزهراء على الاستضافه. اهلا وسهلا. وكذلك شكرا على الاختيار الصائب ديال هذا الموضوع اللي كيهمنا كلنا نظرا للتداعيات ديالو والانعكاسات ديالو على الحياه اليوميه ديالنا. مرحبا. بولوغي يعني علامه في هذا المجال، علامه كبرى، ومن خلالها اكتسبتي بواحد المجموعه ديال التجارب. نضافت لهذاك الشيء اللي نهار فكرتي انك تدخل مجال المقاوله كان ديجا اون باز عندكم سي يونس. ما فيها باس في 2 دقائق نتعرفوا عليك اكثر. مدير عام ديال شركه بولوري المغرب. قبل هذه اكثر من 25 سنه في مجال ترونسبور الى اللوجيستيك. فوالا 4 قرن ما سهلاش. تجربه ما شاء الله، راكم تجربه خبره. بالنسبه للمقاولين جداد سي يونس ياك؟ مقاولين جداد يعني يلا بداو في المارشي يلا. لا التجربه كتجي مع الوقت، كتجي مع الممارسه كتجي مع سي يونس. كونتونيرات تنطرحوا ديما السؤال، بدينا الاسبوع اللي داز وبغيناك انت تعطينا الافاده فيها سي يونس. علاش غاليين او علاش مازال غاليين؟ الثمن كان من 20,000 توصل ل 250، من 20 مليون حتى 250 مليون، يعني رقم شويه يعني كت 2000 دولار 2500 دولار ولا اليوم ب 20000 دولار. واخا الوغ هذا الرقم هذا تزادوا فيه دي زيرو، وهذا الرقم هذا ولينا كنسولوا شنو هو السبب ديالو. كل واحد بطبيعه الحال كيعطينا اجابات، وان كان المشكل العام هو مشكل دولي ماشي مرتبط فقط بلي كونتونير اللي كيخرجوا من المغرب في اتجاه دول اخرى. غادي نرجعوا واحد شويه سميتو الوراء، غادي نرجعوا في الوقيته اللي وقع الكونفينمون. هاد الشركات ديال الملاحات البحريه راه حتى هما كيفكروا انهم حتى باش يحاولوا انهم ما يتاثروش بالانعكاسات اللي وقعت في مارس 2020. بدايه كورونا شنو غادي يوقع؟ خصنا باش نفهموا شنو غادي يوقع. غادي يوقع هو ان تقريبا 11 حتى 12% ديال لا فلوت ديال لي باتو ديال لي كونتنير اللي توقفات. علاش توقفات؟ حيت لان باش نحافظوا على باش يكون واحد التوازن ما بين الطلب والعرض. هذه حاجه عاديه، هذا حتى في الوقيته ديال لي كونفينمون، حتى في دوطر سيكتور راه وقع نفس الشيء. اللي غادي يوقع هو ان فعلا راه هبطت نزلت نزل العرض باش يتساوى مع الطلب. وشنو غادي نلاحظوا هو ان في الدوزيام سيمستر ديال 2020 غادي يرجع وغيولي الطلب على لي كونتنير والطلب على سميتو كبير. وهذا الشيء هذا وقع في جويي ابارتيغ ديال جويي 2020 ياك، اللي في لي ستازوني ولا الطلب كثير على لي كونتنير. وقع الطلب دونك ما كاينش العرض، كاين الطلب، دونك الثمن غادي يطلع. كنا كنتساينوا ان كنا كنقولوا كلشي كان كيقول بون نوفمبر 2020 اكسيتيرا راه غادي يوقع واحد التوازن ديال سميتو، غادي يرجعوا الاثمان ديال الكونتنير. غير هو واحد القضيه ما خصناش ننساوها، سي كو هاد الناس ديال الشركات ديال الملاح البحريه راهو معانا في السابق. حتى شي واحد ما كيهضر ملي كان افون كورونا ملي كان الكونتنير ب 400 دولار و500 دولار الى اخره. ما كانش حتى شي واحد كان كيسوق. ميم كاينين شركات العالميه اللي مشاو للافلاس بلا ما نذكروا الاسماء، ولكن كاين شركات عالميه اللي مشاو للافلاس. دونك هاد الناس هادو حاولوا باش يبقى بعداك 2000 دولار تكون هي لا مارج اللي كانت عاديه، واللي هي اللي ولفنا واحد الوقيته 2000 دولار. هادشي هذا شنو غادي يوقع؟ غادي دونك قلنا راه الطلب والعرض راه ما بقاش متوازن، ولا الطلب اكثر من العرض. غادي يجي عاود حاجه واحده اخرى اللي غتزيد سميتو هو لا كونجيستيون ولا الفتره ديال الانتظار باش ندخلوا سميتو. دابا ناخذ المثال ديال لوس انجلوس.
كان لي باطو كيتعطلوا باش يدخلوا لو بور. دونك اوتوماتيكمون شنو كيوقع هو ان غادي تزاد عليك الثمن ديال الشحن، حيت لان كتحط لنا هذاك كل يوم اللي كتعطل كلهم كتخلص عليها، زائد غادي ينقص من لا كاباسيتي ديال ليكيبمون، حيت لان بقيتي كتسنى واحد 3 سيمانات، دونك اوتوماتيكمون ياك غادي ينقص لك في العدد ديال لا كاباسيتي جلوبال اللي كاينه اللي كاينه سور لو مارشي. اي دونك هذا الشيء هذا كله ياك اللي عطى على ان عاد ما كاينش واحد التوازن ما بين الطلب والعرض. دونك داكشي طلع الثمن في السوق العالمي ديال سميتو. دونك شنو هو الحل؟ مازال غنوصلوا ليه. نعم. واش من بين اسباب سيونس يعني ابار كوفيد الشركات العالميه الكبيره، كنقولوا كبيره، ان خدات الشركات، شرات الشركات تاع الكونتونير وبقات كتبيعهم الشركات الصغار ولا كتكريهم الشركات الصغار. ربما من بين الاسباب اللي خلات لي كونتونير يطلعوا شويه في الثمن. شوف راه ماشي هذا ماشي كيتباع ولا سميتو، هذا كاين واحد كاين الطلب والعرض باش ما نبقاوش لا استغلوا الفرصه، يعني الشركات الكبار استغلت الفرصه ديال هذا. جات واحد شوف راه ان كوميرسون باغ ديفينيسيون ياك سي كيلكان كيشيرش اون اوبورتونيتي باش نكونوا واضحين. نعتبروهم تجار الفرص، ماشي تجار ماشي بهذا المفهوم القدحي ديال تجار الازمه، ولكن جات واحد الفرصه ياك غيستغل هادو كانت واحد الوقيته هما راه نقصوا، كنا كنتسناو ان الطلب غادي ينقص، الطلب على سميتو طلع، هما بقاو شادين في ذاك العرض اللي كان عندهم، دونك هو اللي عطى هذا الشيء اللي عطى اللي ولكن ما نمشيوش بهذه الفكره هذه على انهم واش استغلوا الفرصه ولا استغلوا سميتو. راه السوق واخا في الطلب والعرض. سي يونس، واش نقدروا كونتينر نعيشوا به دابا ولا كيسوى 20 مليون؟ شوف كنهضروا على الامن الغذائي ياك، ولا كنهضر على الامن الصناعي. اليوم عايشين حنا في واحد العالم اللي هو اقتصاديا معولم. اليوم اذا بغيتي تصنع ستيلو غتاخذ شويه من عندك وشويه غادي تجيبو من بلاصه واحده اخرى، ومن بعد فاش غتصنعوا غادي تصيفطوا عاود لبلاصه واحده اخرى. دونك اليوم ياك خصك تقلب على حلول على ان باش خصنا ندفعوا على ان باش يكون عندنا نقدروا نوفروا هذا الامن الصناعي. وهنا خصنا نفكروا كاملين كيفاش يمكننا نوصلوا لهذا الهدف. واخا قبيله ملي كنتي كندويو شويه على الارقام ديال الكونتنير، بانت لي تركيا بان مازال محافظه على الثمن ديالها، باقا 20,000 درهم يعني 2000 اورو، ما تغيراتش. شنو ما كاينش 20,000 درهم في تركيا ياك؟ هذا اللي قال لك تركيا كاين 20,000 درهم، ما كاينش 20,000 درهم في تركيا. تركيا اليوم راه حتى هما طلع عندهم الثمن. لان واحد الوقيته ملي جاتني معلومه قلت علاش تركيا بالضبط وهي قريبه على مستوى المسافه الجغرافيه بارابور للدول الاخرى. حتى في تركيا طلع الثمن ياك حتى في تركيا طلع الثمن. باش ما ندخلوش في واحد الحسابات اكسيتيرا، باسكو اسونسيال انه طالع حتى هو طالع في سميتو. اليوم خصنا نفكروا جميع كيفاش نقدروا نتخطاو هاد الازمه هذه، زائد دابا الازمه اللي غتكون ياك هو الازمه ديال لي زيكيبمون اوجوردي ياك. واخا تبغي تخلص 20,000 دولار ياك راه ما كاينش الكونتينر كاع داك، واخا تبغي تخلص انت عندك باش تخلص 20,000 دولار ما عندكش الكونتينر. اليوم ياك خصنا نفكروا كيفاش سميتو الشبكات ديال العلاقات ديالنا الى اخره باش يمكن لينا نتفاداو هاد الكونتينر كاع ياك غير الحديد زعما شنو المشكله ديالو كاع؟ الحديد خصك تصنعو. بلاتي هنا راه الصين كتقول لك بان راه السبب تاع ارتفاع الاثمان الماده الخام كتكون غاليه على يد العامله، ممكن يكونوا اسباب اضافيه للكوفيد. دابا واش غادي باش نصنعوا هذا الكونتينر راه كاينه لا كاباسيتي. دابا شنو وقع؟ راه سيكو عندك حيت راه العالم ما تبدلش، راه العالم ديال قبل 2020 2021 راه باقي هو هذاك اللي كونتينر اللي كانوا قبل ياك راه ما طلع باش معاود ما نمشيوش عاود في واحد سميتو راه الطلب ياك راه ما مشاش اكثر من داكشي اللي كنا كنعرفوا 2019. كنهضروا على 6% 7% راه في الدوزيام سيمستر ديال 2020 راه اون بارل دو 6% 7%. دونك il faut pas سميتو راه المشكل ماشي في التصنيع ديال الكونتينر ولا التصنيع ديال ولا سميتو، غير هو واحد الوقيته ياك
راه هاد الشركات العالميه نزلوا لا كاباسيتي زائد انه وقع سميتو فاش لقاو على ان كاين هاد الطلب كثير لقاو هما شادين في هاد الاثمان هادو اللي وهذا المشكل هذا ما كاين ماشي غير المغرب راه المشكل هذا عالمي ما فيهاش نقاش واخا تخافير سولا اكوز دو سا شنو هما القطاعات اللي تضررات بحال ذاك النهار سي يونس في واحده من الحلقات البرنامج تحدثنا مع واحد السيد كيجيب دراجات تحدثنا مع جوج تجارب وكلهم تيجيبوا دراجات ناريه من اليابان بجوج تجارب متناقضين واحد يعني بقى غادي عادي رغم كل شيء وواحد تضرر لدرجه انه غادي ينضاف لسياق واحد مجموعه ديال الناس اللي وقفوا النشاط ديالهم او شي او غيروا نعم كاين بزاف ديال الامثله كاين الناس اللي يقدروا يبقاو غاديين باسكو حيت لان القيمه ديال اللي كتجي في ذاك الكونتينر ياك يقدر هو يتابسوربا في لوكو لان ملي كنهضروا على 20000 دولار ياك اذا كانت عندك 200000 دولار في الكونتينر بون اون تران دو بارلي دو 10% داكور قبل كان عندك 1% ولا 10% دابا وليت كتهضر على 10 كاينين الناس اللي كانوا بحال دابا كاين الكونتينر اللي كان كيجيب 20000 دولار لا مارشونديز اللي كاينه لا فالور اللي كاينه في سميتو رجع ب 20000 دولار راه سي لو كو الي دو 100% بحال نعطيك انا مثال واحد الزبون بون كيجيب لي ماشين لافي الصغار ديال 900 درهم 1200 درهم اللي كيتباعوا في سميتو كيشريهم كيتشراو في الصين ب 300 درهم ولا 350 درهم كيزيد عليه 150 درهم ديال اليوم راه مابقاش 150 درهم ديال الترونسبور ولا الترونسبور ولا 400 درهم ولا الحجم ديال هذاك الشيء اللي جرى ولا ربما اغلى من سميتو وهنا بطبيعه الحال اوتوماتيكمون المستهلك حتى هو تيتاثر ما فيهاش نقاش وكينضاف له ثمن جديد شي حوايج ما كانش موجود عليهم في نفس الازمه اللي كيعيشها هو ايضا في زمن كورونا وهذاك الشيء كنهضروا على الامن الصناعي حنا كنهضروا على الامن الغذائي صح كنهضروا حتى على الامن الصناعي لان حتى داك الشيء هذاك راه غادي ينعكس على الجيوب ديال المواطنين يعني ما صافي سي يونس انت مقاول هذه 25 سنه وتبارك الله خديتي ما يكفي من تجربه لاحظتي معايا والمستمعين اللي كيسمعونا فاطمه زهراني في الشيء ان كلمه الامن الصناعي ردتها يونس بزاف المرات تماما يعني مقترحات كنت في هذا الجانب يلا يا سيدي يونس عطينا لنا المقترحات هذا الامن الصناعي كيفاش يمكننا نبداو الخطوه الاولى ديالو وعلى الاقل نكونوا استفدنا من هذه التجربه ديال كورونا وربما تجارب اخرى يمكن لها تجي ما كتعرفش الحياه شنو ممكن تحمل معها عطيتيني استروال كبير لا كنردد الامن الصناعي باسكو حيت غير باش نسونسيبيليزيو الناس ياك الاهميه ديال شنو واقع باش نفهموا شنو واقع حيت ممكن توقع حاجه اخرى ما كتعرفش شنو نفهموا شنو ناخذوا الدرس وناخذوا درس وكذلك نستافدوا من الحوايج اللي درناهم مزيانين يمكن في قطاعات واحدين اخرين قبل ما يبدا البرنامج كنا كنتكلموا على واحد التجربه ديال المغرب اللي هي اكسترا اوردينير انا بالنسبه لي سي كيلكو شوز ديكسيبسيونيل اي ديكسترا اوردينير ياك ميم جو تير شابو الناس اللي سميتو هو ديال لي فاكسان حنا في المغرب حققنا ان نجيبوا لي فاكسان للمغرب ياك حيت واخا يكون عندك باش تشريهم ياك كان خصك تجيبهم كان خصك يكون عندك باش دونك علاش هادشي اللي درناه من خلال الدبلوماسيه المغربيه ومن خلال شبكه العلاقات اللي عندنا ياك واش ما نقدروش نديروها حتى في المجال ديال الملاحه البحريه غتقول لي شنو هو العلاقه ديال هذا غادي نقول لك العلاقه سهله اليوم العلاقه اللي عندك واليوم عندك جوج ديال الاشكاليات عندك الاشكاليه الاولانيه هو انك تجيب حيت لان كاين بعض لي زانونس ديال كومباني ماريتيم اللي قال لك راه ما غيبقاوش يسربيو المغرب باسكو سا لي زانتيريس با داكور دونك اوتوماتيكمون ياك اوجوردي واخا تبغي تجيب سميتو واخا تبغي تخلص داك 20000 دولار ياك ما عندكش ليكيبمون دو لوت كوتي ولا ما عندكش اون الوكاسيون بور الضمان ديال سميتو دونك اشنو يمكن لك دير حنايا تبارك الله لوتي ديال طونجيميت سي ان اوتي كي تري امبورطون وكنفتخروا به qui nous permet d'avoir des relations très importantes et très سميتو مع هاد الفاعلين هادو حيت لان تبارك الله من 5 ديال اللي كاينين في التوب 10 اللي في العالم اللي كاينين في المجال ديال الملاحه البحريه ياك كاينين في طنجه بلا ما نذكروا الاسماء كاينين في طنجه يعني بامكاننا ياك بواحد شويه ديال لانفلونس واحد شويه ديال سميتو بعدك ديجا داسوري واحد لي زالوكاسيون بور لو ماروك بور نو با افوار دوزيام شوز علاش
حتى حنا عاود يمكننا نديروا واحد شويه ديال الانفلونس، واحد شويه ديال اللوبيين ياك، باش نقدروا بعديك او موا لو بري يكون هو لو بري اللي كاين دابا كاين في اون اوروب. حتى اون اوروب حتى هما عرفوا سميتو طلع الثمن ولا سميتو، ولكن او موا دو لو غامني او ميم نيفو كو لوروب. دونك ديك التجربه اللي درناها في لي فاكسان ياك واللي نجحنا فيها يمكن نطبقوا على قطاعات اخرى، يمكن لا تضمن لنا هذاك الامن الصناعي اللي انت في الحديث عليه الى قطاعات واحده اخرى. داكور. دونك هذا هذا بالنسبه لي بون، هذا اللي كنشوف الحل. اما مثلا بحال دابا كاين اللي كنهضروا حنايا على شي حوايج مثلا ديال نعم تفضل سي. كنهضروا على واش ما خصناش يكون عندنا حنايا دي ان كومباني ماريتيم ولا جو بونس كو هادشي هذا سابق لاواني ام متجاوز؟ سابق لاواني ومتجاوز بجوج. صافي خصنا نضغطوا على هاد الخمسه لي زوبيراتور اللي عندنا في طنجه لانهم يعطيونا حقنا. ما كنقولش نضغطوا عليهم، انا قلت غير الانفلونس. هو اقتراح من عند من سيونس. سيونس الا بقينا على هذه الحاله شحال تقريبا ممكن يبقى يستمر هذا الارتفاع الاثمنه تاع لي كونتونير مثلا؟ بقينا ما كانش حل او ما لقيناش حل. شوف ديجا لي زوبيراتور الفاعلين في سميتو ياك كانوا واحد دو زانونس ديرنييرمون، واحد جوج ديال الشركات العالميه في هذا القطاع انهم غادي يخليوا غيسقفوا لو تاريف بالنسبه لو سبوت كون ابل لو سبوت. كاين لي كونترو كاين لي سبوت سون رونتري دون ديتاي بور نو با سميتو، ولكن غادي يسقفوا غادي يحددوا حدوا الاسعار 20000 دولار، يعني يفون با ديباسي لي 20000 دولار. دونك هذا اول جو بونس كو توت لي زوتر كومباني يفون سويفر. واخا اسمح لي، تسقيف الاسعار في حدود 20000 دولار. صافي بديتو كتولفوا 20000 دولار ولا جات عاديه من 2000 ل 20 حتى 25 بارفوا ولات كتجيكم عاديه. صافي غير نمشيو عليها. لا ماشي انا ما جاتنيش انا عادي، انا تنقول بين شي حاجه مفروضه عليكم اليوم، مفروض عليك سميتو، حيت لان هذا سميتو قانون السوق. داكور. فوقاش غيقدر نرجعوا الاثمان اللي هي معقوله ياك؟ ما واضحش. ما كاينش شي واحد اللي غيقدر يجاوبنا على هذا الاسم، ولكن غتجاوبنا على واحد المجموعه ديال الاسئله سي سمارتي بعد الفاصل. خليكم معنا في هذه الحلقه من برنامج المقاول. كاين الدران وكاين البراق، كاين الكلاس وكاين الهاي كلاس، كاين الوقود وكاين وين بروتكت بلس ديال وينكسو اللي هادي مده وانتم كتشوفوا الفعاليه ديالو. وكما العاده وين بروتكت بلس بنفس ثمن الوقود العادي عكس جميع الشركات، لان عند وينكسو كل مغربيه ومغربي عندهم الحق في الجوده العاليه وبالرخاء. وين بروتكت بلس كيحمي الموتور حمايه شامله وكيعطي فعاليه فائقه لا مقارنه مع الديزل اللي كيكون زيد في الثمن اللي كيتسمى الاكسترا والتوب تكنولوجيا وداكشي. بلا ما نزيدو في الكلام، مع وين بروتكت بلس راك غتلاحظ الفرق بنفسك من الاستعمال الاول. ملي وينكسو كتبتكر هذاك نيفو اخر. وينكسو شركه مغربيه بالجوده والرخاء، تهلا فيكو فيها. هي ذاتيه غتنفع وتمتع، هي سلسله اكتشافيه مع مدينه استثنائيه. بغيت نكون سناتي نتمتع بمدينتي وحومتي. سلسله غتشول وتحكي على النموذج الحضاري والسكني الذاتي. اسمعوا وتمتعوا بحكايه ذاتيه تلاقينا وتجمعنا. استفدوا، اكتشفوا وتعرفوا على النموذج الحصري والمثالي. بغيت نكون سناتي نتمتع بمدينتي وحومتي. سلسله ذاتيه على اذاعه أمافام كل 3 خميس ابتداء من 6:15 ديال العشيه. هذه السلسله كتقدمها لكم المدينه البيئيه ذاتها. سي يونس لامارتي حضر معنا في حلقه اخرى من الحلقات اللي كنحاولوا نفتحوا فيها المجال النقاش في اللوجيستيك في تجهيز النقل بطبيعه الحال من خلال تجربه الكونتينر اللي تزاد فيها الثمن، وكنحاولوا نقلبوا على الحلول. وان كان قبل ما نبداو البرنامج وقبل ما نبداو الجزء الاول اللي سمعتيه على مواجهه ما فهم في برنامج المقاول، سي يونس ما كيبانش بانه كاين حلول على الاقل في هذه المرحله هذه. ما كاينش حلول في هذه المرحله هذه، ما كاينش حلول، ولكن نقدروا نقلبوا على الحل
Exactement, c'est ce qu'on cherche. On cherche à réduire notre facture, parce que c'est une facture qu'on est en train de payer, on est en train de payer en devises. Donc, c'est vrai que كتخلصوا ثمن تخلصوا ثمن اخر كله بالدوفيز عمله صعبه كتخرج هكذاك ما عندناش حل. دونك اجوردي حنا كاملين بينا خصنا نقلبوا على حل كفاعلين قبيله كندوي على ماشينا لافي باغ اكزومبل ما نقدروش نصنعوها حنايا وحتى الا فكرنا نصنعوها كيلزمنا الماده الخام ليها اللي هي غنبقاو ندورو في لو ميم سيركل فيسيو جو بونس. هادشي اللي كنا ناويين اننا نديروا الحل سيدي انا ما غاديش نستورد انا غادي نحاول نصنعها محليا. واش عندنا بنياتها عندنا امكانياتها باش يمكننا اننا نصنعها محليا دون ما اللجوء الى اسواق خارجيه وهذا الكونتينر غتولي انت منفخ عليه ما عندك ما دير به. شوف on ne peut pas nier que المغرب شاف لا رياندسترياليزاسيون اون تران دو سميتو كنهضروا على لوطوموبيل كنهضروا على ميم تكستيل نعاودوا نفكروا في التكستيل لايرونوتيك اكسيتيرا. دونك ولكن حنا اليوم دخلنا في واحد من بعد لي زاكور ديال الكات اكسيتيرا دخلنا في واحد الاقتصاد معولم ب 94 دابا صافي اقتصاد معولم يعني كتشري من هنا وكتبيع هنا وداخل في واحد المنظومه ديال واحد المنظومه. دونك المشكل ماشي هو في داك لا ماشين لافي اللي واش غتصنعها في المغرب ولا غتشريها. المشكل اللي كاين هو ان واخا تبغي انت تصنع في المغرب داك لا ماشين لافي خصك تجيب لا ماتير بريمير ماشي من واحد البلاصه خصك تجيب حاجه واحده اخرى من بلاصه واحده اخرى. دونك اليوم خصنا نفكروا بطريقه شامله هذا المشكل ديال لانديبوندونس ياك الاستقلاليه الاقتصاديه ماشي دابا ولات ماشي غير انك باش تصنع عندك الاستقلاليه الاقتصاديه حتى باش تجيب لا ماتير بريمير باش تجيب حيت لان حتى سميتو الملاحه البحريه اكسيتيرا ياك حتى هي داخله في سمع داكشي. كاين بعض الناس اللي كيهضروا واش ما كانش علينا يكون عندنا حنا شركه ديال الملاحه اكسيتيرا سميتو. دونك خصنا نفكروا كيفاش نكونوا بطرق ولا دي سوليسيون انتيليجونت حلول ذكيه ياك اللي باش نقدروا نتفاداو هذا المشكل هذا والانعكاسات ديالو. اذا ماشي حل باش نصنعوا في بلادنا ماشي حل. لا خصنا نصنعوا حنا ولكن في هذا المشكل هذا ماشي حل. ماشي حل في هذه الوقيته هذه واخا تبغي تصنع ياك وخصك واحد 3 سنين ولا 4 سنين ولا 5 سنين باش داكور. دونك حنا بعدا خصنا نفكروا دابا شنو غادي نديروا دابا. طيب السوق المغربيه حنا عرفناها كيفاش دايره. السوق الخارجيه شفنا التاثير ديال كورونا عليها. واش يمكننا نبحثوا على اسواق بديله تعود لنا بطبيعه الحال؟ مثلا هذا كيجيب الريحه من الشينوا واش يمكن يعوض بسوق اخرى او بمنتوج اخر على الاقل يحل المشكل؟ هادو الناس كيعيشوا بهذا الشيء. بطبيعه الحال كتولي شوف الحاجه ام الاختراع. حاجه ام الاختراع يعني بطبيعه الحال كتقلب على دوطر التيرناتيف. هضرت قبيله على تركيا هضرت على المارشي دو رومبلاسمون صافي المارشي دو رومبلاسمون كتقلب على حتى تركيا راه كان نايض فيها صداع وكاين مشكل قبل كاع من كورونا. دونك راه كتقلب على اسواق بديله اكسيتيرا اللي تشري منها واللي تبيع ليها الى اخره. هادشي هذا عادي هذا داخل في لو كوميرس داخل في البيع والشراء داخل في التجاره داخل في سميتو. ولكن المشكل اللي كاين دابا ياك وهذا المشكل هذا خصنا نلقاو ليه الحل اكور تيرم وديك الساعه نفكروا في دي سوليسيون موين تيرم نفكروا في دي سوليسيون ا لون تيرم. مي اوجوردي il faut chercher des solutions à court terme. اشنو غادي نديروا في هذه الوقيته هذه المدى القصير اكزاكتومون. واخا قبيله فاطمه زهراء طرحت واحد السؤال مقاولين كثار كيسمعونا دابا كيلجؤوا لنا احلامهم كبيره وحتى ما بغاو الكونتينر حتى شي نهار حتى هو يبدا يجيب لهم السلعه وحتى هما يطوروا من المردوديه ديالهم والشيفر دافور ديال لاني حتى هو يطلع وعارفين بان كورونا خلات الاثار. ولكن كل هذا الشيء ما كيعطيناش الامكانيه غنشوفوا بنظارات كحلين. كنحاولوا ما امكن انه نبينوا المستقبل بان يقدر يكون شي حاجه مزيانه ويبقى دائما الامل حيت الامل عند المقاولين الا فقدوا انتهى كل شيء بطبيعه الحال. ليسبوار في فيغ دائما يكون عندنا امل. ما كرهنا شي غدا نكونوا كنصنعوا في بلادنا وما كرهنا شي غدا نكونوا سميتو سي غير هو خصنا نكونوا واقعيين ونتعاملوا مع الواقع كما هو. اليوم كاين واحد الواقع خصنا نتعاملوا معه. غدا غادي يكون واقع واحد اخر غادي نتعاملوا مع داك. اسمح لي انا نقاطعك. انت كيفاش تعاملتي السيونس عمارتي مع هذا الواقع في الوقيته ملي بدات الازمه وسط الاسعار اللي طلعات في التوازن ديال الشركه ديالك وهي شركه نورمالمون كبيره في المغرب في افريقيا؟ احنا اول حاجه اللي قلنا في مارس 2020 on va garder le staff
va pas faire de licenciement. On va pas faire de واحد مجموعه ديال الشركات داروا ليسونسيمون ايكونوميك On n'a pas utilisé les moyens اللي عطاتنا الدولة باش نقدروا سميتو نستعملناهمش. ماشي سي اون لوجيك سيتويين. انا قادر ما نستعملهمش، ما عنديش علاش نستعملهم. Et ça a très bien marché parce qu'on a remarqué plus d'engagement des salariés. الحاجة الثانية اللي درنا c'est que les fournisseurs, parce que bon, on a un modèle qui n'est pas orienté immobilisation, donc on a مجموعة ديال les fournisseurs ولينا كنخلصوا قبل الوقت اللي عطى واحد نوع ديال الثقة ما بين لي فورنيسور ديالنا وحنايا، اللي جعلنا ان احنا نعطيو واحد لا كاليتي دو سيرفيس، واحد لو سيرفيس لي كليون. Et l'impact, on n'a pas eu un impact sur l'activité. Pour dire la vérité, c'est que on n'a pas eu un impact sur l'activité. Parce que c'est vrai que tout ce qui est secteur transport et le secteur de la logistique, ما تأثرش في القطاعات واحدة أخرى. مي كاين شي حوايج اللي درناهم مثلا بحال هذا اللي هضر على ديال العمال الى اخره. سي ان انغاجمون سيتويان قبل ما يكون ان انغاجمون دو سوسيتي، سي ان انغاجمون سيتويان باسكو كنهضروا على المقاول اذا بغى ينجح اول حاجه خصو يكون عنده ان انغاجمون un engagement citoyen, un engagement خصو يكون عنده ان انغاجمون. نعم سيونس، هنا هضرنا على الامل، قلنا ما خصناش نفقدوا الامل. بالنسبه للناس المقاولين الجداد اللي بغاو يدخلوا للسوق وعندهم تخوفات، كيسمعوا بان مقاولين كبار، شركات كبار دارت فايت بدلوا، شنو النصيحه اللي ممكن تنصحهم يعني في هذا الشان هذا؟ سؤال مهم هذا ديال ملي كتدخل واحد السوق ياك. هدرت قبيلات عليه، كاين واحد الواقع وكاين واحد الوقت وكاين واحد سميتو، ولكن خصك انت تتغير مع الوقت. كاين الناس اللي بلا ما نعطي سميتو، كاين شركات عالميه اللي داروا اللي فلسات. علاش فلسات؟ مي كتقلب وكتشوف ياك اشنو اللي كتلقى بان هاد الناس هادو فلسوا ياك، حتى انه سون با ادابتي على لا رياليتي ديال لو مارشي. دونك اي مقاول فاش كيدخل ياك خصو بعدا كيشوف شنو هو السوق ديالو ياك، يفهم شنو هو السوق ديالو ويتاقلم مع السوق ديالو ياك، ويتغير مي غيتغير السوق ديالو. يعني ما نقولوش دابا راه ما كاينش امل، كاين امل، خصك تعرف شنو بغى المارشي، شنو بغى السوق. الامل دائما كاين، وبالامل باش كنعيشوا هذا ما كاينش فيها سميتو، غير هو ياك انك كتغير وخصك تغير انت سميتو لوفر ديالك ياك على حسب السوق. نعم. طيب سؤال طرحته عليك في الكواليس، طرحناه وحنا كنوجدوا البرنامج وغنعاود نطرحوا لك دابا، ولكن بغيت الناس يسمعوه. احترمت هذا الشيء يونس؟ واش غادي يتقضى الكوفيد؟ واش غيتقضى الكوفيد ولا غادي يمكن يبقى واقع كنعيشوه وحنا كنتادابطاو معاه كي قلتي قبيلاني؟ تادابطاو معاه اي دو تروفي دي سوليوشن انتيليجونت. ما كتشوفش مع يونس ان كل واحد كيقلب على الحل لراسو؟ قبيله قلتي بانه المدبرين للقطاع في واحد اللحظه معينه ما كانوش بالشكل اللي انت كنتي كتنتظر، قلتيها في الكواليس واني فضحتك. ملي كيكون عندك مشكل كتحاول انك تقلب على الحل لراسك. اذا بغينا نفكروا في حل جماعي كنظن الناس اللي كيدبروا القطاع خصهم يقلبوا حلوا هذا الحل هذا. يمكن يتلقى مشاورات مع الفاعلين في القطاع الى اخره. مي دائما كتبدا كتحاول تلقى اون سوليسيون انديفيدويل، ومن بعد ديك لا سوليسيون اللي ديال الناس كاملين ياك، خص الناس الواقفين على القطاع اللي خصهم ان شاء الله غيكونوا واقفين جدد على كل حال. الحكومه يعني بعد ايام نتمنوا ان شاء الله انها كنتمنوا لها حق اللوجيستيك على انها على الاقل انها تخرج او تكون هذا ملف بالملفات الاولى المحطوطه عندها. ام حليمه غتكون واحده من العيالات اللي معنا في المغرب وعايشين معنا، وكانت كتفكر انها تشري ماكينه ديال الصابون، كانت قالوا لها راه كتباع ب 1000 درهم، مشات لقاتها دابا ب 2000 درهم. هي قلتها قبيله وبها نختموا. وغادي نحاولوا ام حليمه نخليو ليها الثمن في 1000 درهم.
on doit tous travailler pour arriver à ça. Voilà le but. سيونس العمارتي شكرا لك بزاف. بلوغي ماروك كانت حاضره معنا اترافيغ فو ميم سيونس، وانت رئيس مدير عام، نتمنى لك الخير والصحه والعافيه، وشكرا بزاف على الاجابات اللي عطيتينا في هذا الموضوع اللي فتحناه هذا الاسبوع، مازال غنكملوا ان شاء الله غدا. بارك الله فيكم، شكرا على الاستضافه. مرحبا. شكرا الاخت فاطمه الزهراء. شكرا لك سيون. شكرا لكم، شكرا للطاقم التقني. MFM مازال مستمره في برامجها، بقاو معنا في الاستماع والمتابعه والمقاول كما العاده في 1:30 كل نهار.